هذا خوي بدون بويا، هذا ماكينة. شوف هذا هنا سوي صلاة لا 100 ترتيب علين سوي تلمية مظبوط، شغل مظبوط والله 100. هذا كله ماكينة. أيوة كويس. هذا هنا هذا ماكينة. هذا ركب هنا جار سوا سوا، بعدين ركب هذا. شوف كيف، بعدين ركب هذا هنا سوا سوا تايت، بعدين هذا يجي على طول يجي. هذا باتا جديد موديل. هذا سيارة كله ترتيب. شوف ما في معلوم والله 100 ترتيب. هذا ما شاء الله ما شاء الله. هذا كويس. هذا ماضي ساقي وركشوب. هذا دمام على ثمانين سنة ماضي ساقي وركشوب. هذا ترتيب سيارة كله جديد سيارة. هذا